بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا الكريم. السلام عليكم إخواني أخواتي، صباحكم بالخير، صباح النور والسرور، صباح الورد والتفاؤل، صباح الأمل يا أحبابي وحبيباتي. إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة كما العادة إن شاء الله يا ربي. كما وعدتكم البارح قلت لكم غدوة إن شاء الله نروح نصور لكم شوية قدام لاجونس دو أجيري فيغي. رحت اليوم الصباح vers 8h. دوك نحط لكم بتيت فيديو مي مالوغوزمون حبيت نحكي مع الناس، من الناس مش عارفه علاه يخافوا، ما حبوش يهضروا، قال لك نو سي با سا وش رايح نقولوا. معليش نحترم راي كل واحد، سي با غاف. المهم نوري لكم برك البتيت فيديو، ما صورتش بزاف يعني، غير بتيت فيديو قدام الوكاله. وكاين الناس اللي جاو من 3 تاع الصباح وهما تما، كاين اللي جاو على 5، كاين واحد قال لك جيت انا من البارح وانا هنا ورايحه كما راكم تشوفوا اخواني اخواتي. لا كو جيسكا لابا هذه عاد 8 بي. فوالا شوفوا ان شاء الله برك يسهل لهم ربي ويشري لي بيتا ان شاء الله ويتفاو كاع. ما مالغري كاين لو سيت، كاين لو تليفون، كاين صاغيه يعني الناس يديروا لا كو كيما هذا، سيرتو النساء داك لي بيبي داك لي بوسات ولا غير بارد عليهم الحال. وصفوا لي على صبعي هذاك اللي دبون الكاميرا معليش. هيا شوفوا لا فيديو الى اخر، نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.